هما اللي وريتكم في الجنب كاينه exact statistique cellule format bootstrap. هادو هما لي زونطري ديال لو طابلو كروازي 1 2 3 5. في كل وحده عندها هادوك اللي غنشرحوا لها. مثلا هنا سيلول كيقول لك شنو عندها 5 د لي سيكسيون. شنو هما؟ كاينه افيكتيف، كاينه تيست زد، كاينه بورسونتاج، كاينه ريزيدو، كاينه بونديراسيون نون اونتيير. يعني كل وحده نشرحوها بوحدها. بالنسبه لافيكتيف ضروري كنكونشيو هاد الجوج هادو. علاش؟ كاينه اوبسيرفي وكاينه اتوندو. حنا غادي نشرحوهم. يعني هاد لا سيكسيون افيكتيف حنا نشرحوها دابا. هي يعني section effective on cache dedans deux cases principales, observé et attendu. هما اللي كلشينا دابا. L'effectif observé correspond au nombre réel d'observations dans un échantillon qui appartient à une catégorie. Et l'effectif attendu correspond à l'effectif prévu dans une cellule. يعني الأول كيهم l'observé كيهم le nombre réel d'observations ديال واحد l'échantillon. والثانيه كيعطينا l'effectif attendu يعني prévu. يعني ملي كنكوشيو افيكتيف مثلا كنديرو اوكي كل وحده كتعطينا هانتوما. مثلا لا كوشيناهم ندير بورسويفر. يعني ها هما باش يخرج لنا ليفيكتيف ريال وليفيكتيف اتوندو. ها هما ليفيكتيف وليفيكتيف تيوريك وليفيكتيف هو هذا. هما هاد الجوج هادو. عندنا سيكسيون بورسونتاج فيها 3 كاز. فيها لا كاز لين، فيها لا كاز كولون، وفيها لا كاز توتال. هيا غادي نشوفوها هنايا. اناليز ستاتستيك طابلو كروازي في سيلول. عندنا هادو مكوشين. عندنا بورسونتاج، عندنا لين، عندنا بوزيسيون، عندنا توتال. المهم لا كوشينا لين هنايا كنبغيو البورسونتاج ديال لي لين. مثلا بغينا غير ديال ديك اللي غتكون في لا لين. مثلا لا لين بغينا ديال لو سكس، مثلا بغينا غير البورسونتاج ديالو. الا بغينا ديال لا كولوم يعني بغينا ديال لو نيفو دانستركسيون كنكوشيو على بوزيسيون. بغينا ديال توتال ديالهم بجوج كنكوشيو على توتال وكتخرج لنا ديالهم بجوج. ها هي مثلا ها هي غادي تخرج. غندير اوكي. ها هي غادي تخرج لنا هنايا. ها هو البورسونتاج ديالهم توتال. شتو من بعد كاين لو تيست زد. هاد لو تيست هذا il produit le comparaison par paire des proportions des colonnes et indique quelle paire de colonnes pour une ligne donnée sont significativement différentes. Le niveau de significativité est 0,05. باش نقولوا راه سينيفيكاتيف خصها تكون صغر من 0.05 ولا كتساويها. يعني في هذا لو تيست زد هو اللي كيدير لنا il produit les comparaisons ديال لي بروبورسيون دو كولون. انا غادي نمشيو دابا نطبقوا هذا لو تيست زد نكوشيوه. اناليز طابلو كروازي. هيا كنكوشيو كومباري لي بروبورسيون دي كولون. حنا بغينا نديرو يعني نكومباريو لي بروبورسيون ديالنا. يعني هذا هو اللي خرجها. ما دايرين لنا هنا واحد الملاحظه. Chaque lettre en indice indique un sous-ensemble de niveau d'instruction catégorie dont les proportions de colonnes ne diffèrent pas de manière significative les unes des autres au niveau 0,05. يعني كيخرج لك هاد لا فراز هادي ملي كتكوشي لو تيست زد. من بعد كاين لو تيست زد كاين لا سيكسيون ريزيدو فيها 3 كاز. كاين الريزيدو نون ستاندارديزي، كاين الريزيدو ستاندارديزي والريزيدو اجوستي. بالنسبه للنون ستاندارديزي هو اللي كيافيشي لا ديفيرونس ما بين ليفيكتيف اوبسيرفي اي ليفيكتيف تيوريك. كيكون عندنا ريزيدو بوزيتيف indique que la cellule contient plus d'observations et les variables de ligne et de colonne étaient indépendantes. هيا لا كوشينا لا ريزيدو نون ستاندارديزي. يعني هكا مثلا عندنا ستاتيستيك طابلو كروازي سيلول كوشينا نون ستاندارديزي. بغينا نعرفو هادي كتعطيك واحد يعني كما قلنا
كتافيشي لا ديفيرونس ما بين ليفيكتيف اوبسيرفي و ليفيكتيف تيوريك. ملي كتكون بوزيتيف كنقولوا راه كاين بلوس دوبسيرفاسيون. هاهي خرجت، شتي الريزيدو هو هذا، يعني هذا هو الريزيدو كيعطيك يعني لا ديفيرونس ما بينهم بجوج. ها هو الرقم الالفابيت ها شحال، بريمير ها شحال ما بيناتهم، يعني بجوج ما بين ليفيكتيف و ليفيكتيف تيوريك. من بعد كاين لو ريزيدو نون ستاندارديزي، وكاين الريزيدو ستاندارديزي هو اللي كيدير لنا لو كالكول دي ريزيدو ستاندارديزي ديفيزي بار اون استيماسيون دو سون ايرور ستاندار. وكاين خلاص لا كاس دي ريزيدو ستاندارديزي اجوستي، هذه شي حاجه اللي كوريكت، يعني كتكوريجي لنا يعني داك الريزيدو ستاندارديزي هو النيت غير هو اجوستي. كاينه السيكسيون الاخرى هي لا بونديراسيون نون اونتيير، هذه اون بو ترونكي او اروندير لي فالور avant ou après le calcul des effectifs. يعني مثلا هنا عندنا مثلا هنايا غادي نمشيو للاناليز ستاتيستيك طابلو كروازي سيلول. مثلا كنكوشيو هادي كوشيو حتى هادو قبيله هضرنا عليهم، هاد البونديراسيون نون اونتيير هانتي بغيتو افيكتيف دو سيلول اروندي ولا ترونكي ولا دي اوبسيرفاسيون اروندي ولا دي اوبسيرفاسيون ترونكي، يعني هي اللي اما تكون يكون لارونديسمون ولا كدير ترونكي دوك لي زيفيكتيف ديالك ابري ولا افون الكالكول ديال ليفيكتيف. كنديرو اوكي لينا تخرج عاديه. ها ما خرجوا لنا هذوك اللي كوشنا ريزيدو ستاندارديزي والريزيدو اجوستي، يعني ها هو كي اجوستي لك هذا. من بعد هادو يعني كاين لي تيست statistiques du tableau croisé. Quelles sont les mesures d'association؟ اما تيقول لك الاستاذ comment peut-on mesurer les associations، يعني كيفاش نقدروا نعرفوا واحد لي دو فاريابل واش اسوسي ولا لا، ولا شنو هما لي تيست ستاتيستيك يعني ديال طابلو كروازي، ولا شنو هما لي تيست ستاتيستيك اللي نقدروا نديروا على واحد لي دو فاريابل باش نعرفوا لا كوريلاسيون بيناتهم. يعني كيقدر يسول بزاف ديال الاسئله باش يعني مختلفه ولكن بجوج يعني كاملين كيعنيو نفس المعنى. المهم كنتيستيو بهم لاسوسياسيون ما بين لي فاريابل، كنشوفوا لا ريلاسيون ما بين دو فاريابل. المهم هنايا اول حاجه كنديروا المنيو اناليز، كنمشيو ستاتيستيك ديسكريبتيف طابلو كروازي، كنبركو على ستاتيستيك يعني ستاتيستيك. هنا دابا ما بقيناش في سيلول، دابا حنا في ستاتيستيك، يعني هنايا دابا حنا كنا في الاول كنديروا اناليز ستاتيستيك ديسكريبتيف طابلو كروازي، كنمشيو لهنا للسيلول. دابا سالينا مع سيلول، دابا ندوزو ستاتيستيك. هنا كاين ستاتيستيك ها كي دايره. اول حاجه نشرحوا هاد كيدو وغادي نشرحوا لا كوريلاسيون وعاد ندوزو النومينال اوردينال وهادي. من الاستاذ كان يمكن نشرح غير كيدو، هادشي اللي قالوا لي ملي مسولت، ولكن انا غادي نشرح لك هادو كاملين، نشرح لكم هادو كاملين. المهم بالنسبه للكيدو، هاد كيدو هذا شنو كيحسب لينا الا كوشينا كيدو، يعني بالنسبه لي طابلو اللي كيكون فيهم دو لين و دو كولون، كيدو كيحسب لينا الكيدو دو بيرسون، الكيدو du rapport de vraisemblance, le test exact de Fischer, le test de Kidde de Yates corrigé. Pour les tableaux avec n'importe quelle ligne, quel nombre de lignes ou de colonnes, on sélectionne Kidde pour calculer le Kidde de Pearson et le rapport de vraisemblance. يعني هنايا انا ما عارفين شحال عندنا من لين وشحال عندنا من الكولون، كنسيليكسيونيو كيدو هو كيحسب لينا ملي ما كنكونوش يعني كيكون اكثر من جوج ديال لين وجوج لي كولون، هو كيحسب لنا غير كيدو دو بيرسون ولا لو رابور دو فريسامبلونس، تيحسبوا لنا بجوج، ما كيحسبلناش هاد ياتيس كوريجي وفيشر وها حنا نجربوا دابا. مثلا ها هو نسيليكسيونيو كيدو هنايا، ها هو لو تيست دو كيدو، ها هو لو كيدو دو بيرسون و لو رابور دو فريسامبلونس، ها هو دارهم لنا بجوج حيت ما عندناش دو لين و دو كولون، يعني درنا هاد جوج هادو، ها هي لا فالور ديالهم وهي لا سينيفيكاتيفيتي ديالهم، يعني زيرو يعني راه اقل من 0.05 كنقولوا راه سينيفيكاتيف. ها هو خرجنا يعني الكيدو دو بيرسون لو رابور دو فريسامبلونس ما بين لي دو فاريابل، كيقول لك يعني الفريسامبلونس ديالهم زعما بحال قلتو
شحال متشابهين لو رابور دو فريسامبلونس ديالهم ديال لي دو فاريابل. دونك هذه دابا هو لو تيست دو كي دو. كاين من بعد كنلقاو قال لك lorsque les deux variables de tableau sont quantitatifs, le qui 2 donne le test d'association linéaire par linéaire.